Hello everyone، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كما تشوف في le titre غادي نهضروا على شي حاجة مختلفه. غادي نهضروا على واش الا قريتي في la fac غادي تخدم او لا غادي تبقى chômage. Bon، الا كنتي مهتم ب le sujet بقى معنا. قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع بغيت نقول لكم بانه شحال هذه كنت كندير des vlogs، يعني كنت كنمشي عند الناس اللي خدامين déjà في شي شركات ولا شي لعيبات، كنسولو خويا كي درتي خدمتي، خويا شنو هي الشهادة اللي خديتي، خويا، وهو كان كيجاوبني يعني كي دار خدم، شنو هي التجربة اللي دوز، كدا كدا كدا. فلهذا الا بغيتو بحال هذا النوع ديال les vlogs، يعني نمشي عند الناس اللي خدامين ونسولهم déjà سيروا شوفوا les vlogs اللي درت، نعاود نديرهم، كتبوا لي في commentaire yes baby، ولكن بشرط واحد هو انني نلقى التفاعل، حيت هاد الخدمة اللي كندير صعيبة بزاف، يعني باش كتمشي عند الواحد وكتقنعو باش يهضر معاك، وبعض المرات خصني نشوف الوسيط باش نوصل عند واحد الشخص معين، يعني كتلقى واحد الجهد واحد وتا يعني كنت كنصيفط les pages يعني ينشروا المحتوى، ما كتلقى حتى حد ما كيبغي ينشر لك اللعيبات اللي كدير، حيتاش المغاربة خصهم غير شي حاجة ديال اما شي حاجة ديال المعقول والو. Bon، ندخلوا في الموضوع ديالنا، واش الا قريتي في la fac غادي تخدم او لا لا؟ قبل ما نجاوبوا على هذا السؤال هذا خصنا نرجعوا لواحد السؤال اخر اللي هو واش la fac كتعطيك واحد ال formation اللي تجعلك بعدا انك تخدم ولا لا؟ نجاوبكم على هذا السؤال هذا. La fac يعني ككليه جامعه العيبه ما كتعطيكش داكشي اللي غادي يعاونك في الخدمة، حيتاش هي كتعطيك فقط داكشي ال théorie، فقط كتعطيك داكشي النظري، يعني في السما كتقرا كلشي في السما، ما كتديرش الخدمة، ما كتخدمش، ما كتديرش داكشي، ما كتشوفش في la réalité، فقط كتبقى في واحد العالم اللي محصور، واحد العالم اللي كتقرا داكشي في السما، وقال هذا قال فلان قال فلان، انت ما كتقول والو. بشرط كاينين مدارس اخرين اللي كتدخل تقرا فيهم كيعلموك اكثر، يعني 75% ديال ال pratique و25% فقط ديال النظري فقط، يعني باش تكون واعي وعارف شنو كاين. هنايا ما كنقولوش على انك صافي ضعتي مشيتي la fac كذا كذا، كاين واحد العمل اللي كديرو انت تطوعيا، وهو انك في la fin ديال l'année، يعني في النهاية ديال السنة انت يمكن لك دير واحد stage او لا كيتسمى تدريب. كتمشي عند واحد الشركة كتقول لها السلام عليكم اختي، بغيت ندير عندك stage، بغيت نتعلم، بغيت نعرف شنو كديروا، بغيت نعرف كي كديروا تخدموا هنا، بغيت نعرف هنايا، يعني غادي ترغب، غادي تقول لهم بغيت نتعلم وصافي، يعني نخدم فابور، يعني غير نعرفكم كي كديروا تخدموا. هنايا غادي تكتسب العيبات اخرين وهما ال pratique، يعني كي كيديروا الخدمة. في la fac كتعلم théorie داكشي في السما. Bon، هادي الا جمعناها مع هادي غادي تعطيك l'expérience، ب l'expérience تقدر تخدم. Bon، كنتحدى اي واحد خرج من la fac شد ال licence ديالو يقول لي انه خرج بشي حاجة كيعرف يمشي شي شركة شي حاجة، يعرف يدير شي حاجة. الا عولتي فقط على la fac راك ما غاديش تخدم. نعاودوها، الا عولتي على la fac راك ما غاديش تخدم. Bon، هضره طويلة في هذا الموضوع هذا واللعيبات طوالين. الى عجبكم le contenu ديروا j'aime، كومونطيو العيبات، واهم حاجة تبارطاجي. Allez ciao les mecs. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty.